كسكسو هاد النهار. كسكسو هاد النهار كسكس. قال لك كسكسو داري بصح خضاري. كسكسو داري ما يخطى داري. واش راكي ديري؟ انا الحادقه. ايواني السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا معنا هذا الفيديو ديال هذا النهار. شاهدوا مع اختكم الزهراء. ايوا هذا النهار كما شفتوا معايا انا بغيت ندير لهم شوية ديال الطعام. ايوا انا كساكيس البارحة راكم عارفين البارح الجمعة كان عليا نديرو البارح الساعة كلشي مع المكاتب. انا قلتي ما كايناش الخضرة كاملة الساعة تكتب لك غديريها اليوم. الساعة قلت باش ما عطلنا صابو هاد النهار نديرو طعيمه. قلت لها البارح المتتبعين ديري لنا كسكسو، قالت لك ما كاينش هذيك ما كاينش هذيك. ايوا كل حاجة بالمكتب، ما كاينش غير اللفت هي ما كاينش اللفت والقرعه الحمراء. القرعة الحمراء والاخر كور كرومب ولا كروم ولا كور. حنايا هما الدراري ما كياكلوش الخضرة، هذيك البطاطا اللي كياكلو السي محمد كياكل شوية خيز. بقات فينا ديك النغزه ديال كسكسو البارح الجمعة. وياه كلشي بالمكاتب. شي مشكل اللي قسم الله. انت غديري الحمص ياك؟ انا عندي الحمص كنت دايرة الحمص وخيزو والقرعه وبطاطا. ايوا هاد البطاطا اللي قسم الله اللي كتب الله. المهم هي كسكسو هناك كسكسو. وكيف بقيتو المتتبعين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ فيديو جديد اليوم مع اختكم الزهراء واخوكم رضوان، كنتمنى تقبلوا عليه. حنا فيديوهاتنا غير قبلوا عليهم اخوتي العزاز، كيما حياتنا الطبيعية كنشاركوها معاكم بلا زواق بلا نفاق، ما لا زيادة لا نقصان. هادشي اللي كاين كنتمناو يقبلوا علينا. ايوا هادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف. واخا الاكثرية ما بقاوش كيتابعونا ماشي مشكل. ايوا على خاطر كل واحد، على خاطر كل واحد. ايوا كلها كيتابع. قالك المحبة ماشي بالسيف. هادشي اللي كاين اللي فرزقت الحق. هذا ما كان عندنا متتبعين الحمد لله اوفياء كيتبعونا، ولان عندنا شي وحدين كيدخلوا وقت اللي كيبغيو ولا وقت اللي ما يبغيوش ما كيدخلوش. ايوا هادوك عاوتاني هادوك ما كيلاقش بهم الفيديو، خصهم شنو خصهم؟ خصك نديرو حتى حنا بحال الناس باش يبغيونا نقيلوكم بقرش. خصك تنوضي المشاكل لا تنوضي تهيطري في عباد الله. المشاهدين هذاك الشيء ديال والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. اللي بغى يتبعنا مرحبا به، الف مرحبا. معاكم الروتين ديالنا اليومي ونشاركوا معاكم حياتنا الطبيعية. اللي بغى يتبعنا مرحبا به، واللي ما بغاش يتبعنا حتى هو على خاطره. هادشي اللي كاين. اي والله يهدي الجميع. ما هذا الوقت راه ما بقاش بنادم مسكين وبنادم اللي كيدير شي حاجة زوينة يتبع ولا راه ما بقاش. الا كاين شي شوهه وشي مشاكل وشي راه كيدخلوا يفريو. شوفوا هذوك علاش جري عليا نجري عليك، يدك على صباطك يا ربي يديروا ويدك على صباطك كعط عليا كعط عليك كلشي كيتسابق. غير التصاور كيديروهم لهم، هذيك كتبكي ولا هذيك متشاده ولا. ايوا دخلي وحده كتصيفط لوحده، فلانه شبكاتو هي امها، فلانه هي وراجلها، فلانه هي اختها. ايوا جري عليا نجري عليك. الله يعفو على الجميع. الله يعفو عليهم في هاد العواشر. مرا هادشي راه ما صالحش وما كيعيش. صح حاجة ديال الصح هي اللي كدوم، وهذاك الشيء ديال اي والله يهدي ما كيدومش. الله يهدي لا مع الله ولا مع العبد، حتى مع الله ربي ما كيبغيش. بنادم حتى الا كلا شي طريف الخبز ياكلو حلالا، دايرو بمجهودو. شكون اللي كيخمم ماشي بالشوع. اي والله يبعدها علينا اختي، نمشيو غير مع الساهله. ايوا تبارك الله عليكم العزاز الغاليين. ها انتم مع اختكم كتصبي في البرمة. نصب في البرمة، انا كنطيب الخضرة وكلشي في البرمة. ايوا كسكسو هو يطيب هذا. كاين اللي كيطيبها غير الماء، كيدير كوكوط فيها الخضرة والطعام. انا كيعجبني نفور الطعام فوق الخضرة باش داك البواخ ديال الطياب كيجي فيه البنه ديال البواخ ديال الطياب كيطلع مع كسكسو كيجي بنين. ايوا دابا انا كنضرب البصيله. دابا درت شوية ديال الدجاج اللي كتب الله المشاهدين. ايوا راه كتدير انا كنفاعلوا المشاهدين، كنتمناو تقبلوا علينا. انا كيعجبوني شي متتبعين بعدا كيخليونا في ال commentaire كيقولك حنا قابلين عليكم. الله يجازيهم بخير. كيقول لك حنا قابلين على داك الشيء اللي كديروه، الله يكثر خيرهم. ماشي بنادم عاوتاني يقول كي قال حنا ما كنعموش، عندنا متابعين الله يخليهم لينا كيتبعونا كيما حنايا. ايوا وكاينين اللي كيخصهم الشوهه، عادي. بعد علينا. تبغى الشوهه الله يطلي بها، قادين على صداع. حنا كنديرو جهدنا واللي كتر الله كنبغيو نشاركو مع المشاهدين ديالنا. ايوا الله يخليهم لينا، كنشكروهم بزاف. كارو المطيشه. واش دار كسيكيس واش الكسيكيس دايرة له ميكم. طعيمه سميده ياك؟ السميده كنديرو حنا غير السميده، ما كنديرش انا الطعام قليل شي مرات الا ما نديرش السميده. كتجي ماكلتها خفيفة زوينة. دابا كندير العطريه، السكينجبير هنا مخلط مع البزار، ندير شوية وبلاتي عاوتاني ندير الخضرة عاد نزيد شي شوية. داكشي. ايوا مليحة. نديرو قيس باش ما نجيبوش. هذا كتملحي الطعام ولا جماله؟ الا الله ما يجيب السوس ولا يجي مالح. بسم الله. ايوا. دابا غنديرو ايوا تقلى تيتقلى. شحر الحيمه. لا قسم الله ديال الدجاج. قسم الله. غنبنوا المشاهدين. ضروري. اللحم راه ماشي شبع، غير بنادم كيبنن وصافي. ايوا صافي هنا. وخليكم معايا المشاهدين. تشحر الحيمه عاد ديري الخضر. الحيمه غندير الماء وعاد غندير الحمص تيطيب شي شوية. اييه. ايوا وعاد ندير حيت الحمص كيشط يعني. عاد ديري الخضرة. ايوا بقاو معنا المتتبعين ديالنا الزوينين. الله يخطيكم علينا، بقاو معنا. بقاو معنا وحنا معاكم. ايوا هنا راه موجده. واجدة الطاولة ديالي، دايرة لها هاد الزويف باش ما كيسوسش السميده. فين وصلتي لاله الزهر؟ انا قربت غادي نقول هنايا. ايوا دابا كيما شفتوا الكسكسو ديالي ها هو علاني طاب، دابا بقات لي غير تفويره، دابا غندير له ان شاء الله الملحة. بقات غير التفويره؟ غير التفويره. ايوا ما شديناش معاهم. وياه. ما يجيش الفيديو طويل. شدينا التفويره التالية. التفويره التالية دابا غندير له مليحة ونهزو يفور. ايوا وديك الساعة نسقيوه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله نجعلهم من مكتبنا. امين. سخون سخون. السميده تبارك الله كتجي زوينة. خفيفة خفيفة، ماشي الطعم زوين حتى هو، لان كيتقل ماشي بحال السميده. غير شوية خوتي العزاز، غير الجهد اللي ناكلو، ما كنبغيوش نكثرو بزاف الطعام باش ما جهد اللي ياكل الانسان ياك. داكشي اللي كاين باش ما يبقاش الطعام هو يتصاب ويتنسكل. صح. ايوا هانتوما معنا المشاهدين. ومعنا وحنا معاهم. معنا وحنا معاهم والزمن طويل. تولي تعمري في الكسكاس. دابا غنعمرو في الكسكاس. ايوا يفور ان شاء الله، نديرو له زويته بلديه منين يفور وعاد نسقيوه. ايوا دابا الزهرة راه تصب لنا كسكسو طايبه ياك. لا قسم الله. قسم الله نشاركو مع المشاهدين. وزيدي داك الخط، زيديه الوسط. راه في الوسط. لا قسم الله. لا قسم الله. الله بدا يطلق غير الريحة ولا والو كاع. ماشي ضروري يكون اللحم بزاف. صافي خيط لا قسم الله خطيرة. المهم هي كسكسو، ناكلو كسكسو ياك. شي اللي كاين. خصو قال لك هما واخا يكون حتى يكون بالماء. بالماء. هي الخضرة قليله، حتى الخضرة قليله ولكن الحمد لله الخير تبارك الله، ماشي قليله ماشي كلها. لا قسم الله ياك معيقه. هي قسم الله. ايوا كنتمنى المشاهدين يقبلوا علينا. ايوا ماما لي الخير وسمحوا لنا اللي كتشهاو، اللي كل واحد خيره في دارو ياك. كلها خير في دارو. كنبغي نشاركوا مع المشاهدين اللي قسم الله. حنا الا كانت الخضرة كلها عاد نديرو الطعام. ايوا داروا الانسان يديباني راسو. السوق خلانا en panne، كان السوق كان نافعنا، كنا كنمشيو كنجيبو داك المكور، نجيبو زرعه الحمراء، نجيبو اي والله يهديهم علينا. هادشي اللي كاين، يردوا لنا السوق ديالنا ولا يصوبوه لنا فشي بلاصة اخرى. يلا وهزي القصعه، يلا مشي ناكلوها برا في الطبيعة. ضروري ديريها فوق راسك. فوق راسي، فوق راسك وخرجيها. بس كي غير بهاد جبتها زعما باش نصاوب غير الخضرة، الساعة ما غنخرجها. صح على القصيعه ديال الكسكسو انتم اخوتي اللي كتب الله المشاهدين. ايوا دابا حنا حطينا في الشميشه قلت الملك، حطينا الطابله خرجت المعالق. ايوا هذا في الطبيعة. غدا في الشميشه. وهنا كيحبس الفيديو بلا ما نزيدوش نطولوا على خوتي كثر. المشاهدين كنتمناوكم تقبلوا علينا وتكتبونا في الكومنتات ديالكم زوينة. والله يهديكم علينا. الله يهديكم علينا ولا يخطاكم علينا. هادشي.